علاج البلغم في الصدر من أول استعمال للأطفال والكبار معا. هذه الوصفة تعتبر الحل الأمثل والأنجع للتخلص من البلغم نهائيا، خاصة المدخنين. أولا احفظ الفيديو كي لا تفقد الوصفة، وصلي على النبي في التعليقات. نحتاج إلى وعاء، ونقوم بعصر نصف ليمونة طازجة. يسهم الليمون بشكل فعال في التخلص من البلغم، وذلك لاحتوائه على مواد مضادة للجراثيم، بالإضافة إلى العديد من الفيتامينات المهمة والضرورية، وأهمها فيتامين سي. نضيف ملعقة من العسل الطبيعي. العسل مقشع طبيعي، هذا يعني أنه يساعد على تليين المخاط في الشعب الهوائية، مما يسهل خروج البلغم وتنقية صدرك. قبل المتابعة أود أن أعرف من أين تشاهدون الفيديو، ثم نضيف ملعقة كبيرة من زيت الزيتون البكر. يساعد زيت الزيتون على مقاومة السعال وتخفيف التهابات الحلق الناتجة عن شدة الكحة، وهو يساعد على تليين الحلق وخروج البلغم. نضيف ملعقة من الزنجبيل. نخلط المكونات جيدا. قم بتناول ملعقتان يوميا، صباح على الريق ومساء قبل النوم. سوف تتخلص من البلغم وضيق الصدر في أيام قليلة. لا تنسوا دعمي بالإعجاب والاشتراك لتصلكم كل الوصفات اليومية التي أقدمها. سلام.